الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجالس مفتوحة في مدينة حائل، تواجد في هذا المحل ما شاء الله جمعة الشيوخ والوجهاء والشعراء والأدباء عند الأخ الله يطول عمره كريم مساعدنا ومسي الله يمسيك بالخير أبو ماجد. يا علي مرحبا. حدثنا عن شابتك الله يطول عمرك، وكلمة لن يحضر مجلس كريم. شابتنا طلع عمرك للحوادث الغانمة، وهذا محلهم وهي مستمر طول اليوم. نعم والله، وأكثر المرات من العصر للعشاء. والله يحيي الجميع، محل الجميع. الله يطول عمرك، وأنت ما شاء الله الحضور المميز ما شاء الله تبارك الله. محلهم وشرف لنا. الله يحيي الجميع منهم. موقعك وين أبو ماجد الله يحفظك؟ حي الوادي، حايل حي الوادي. ما شاء الله. ما شاء الله. توجدون الأصدقاء والمحبين، وسمعنا القصير وسمعنا المواعظ مجلسك المبارك ما شاء الله. الله يبيض وجهك، وانت دائما تطلع الشيء الطيب الله يحفظك. وانت نماس وعالم من أعلام حائل حقيقة. ما عليك زوج، الله يحفظك ويبيض وجهك. الله يبيض وجيه الجميع. الله يبيض. ونشكر كل من حضر. الله يبيض وجيه. أيوة. محلكم. يستاهلون. وشرف لنا، ومحل محلكم. عالم موجودة إن شاء الله. ويا هلا ومرحبا بالجميع. تفضلوا يا نبي ناخذ لقاءات مع بعض. إيه. ابو طريف هلا بك. هلا والله. هلا مرحبا. كلمة ابو ماجد الله يطول عمره. والف نعم كريم، والف نعم وافي، الف نعم الف نعم. ما عليك زود، وانت ما شاء الله بعد محلك مفتوح دائما. ما عليك زود، ما عليك زود. ابو تركي، نبي مع ابو تركي. ابو تركي بالنسبة لكريم هذا ساس طيب. هذا ترى جده الرشيد ابن نوم وسلي علي عده مال هربيد مع الأربعين عده. نعم. وهذا والأهل ساس شيخه من قديم الزمان. نعم. ربعنا ونعرفهم. نعم. هذا اللي عندي انا لهم. بيض الله وجهك. والنعم بشواربهم الحاضر والغايب. الله يطول عمرك. اي نعم. واشكرك على الكلمه الطيبه. يتواجد معنا الشيخ عيد اسويلم الله يطول عمرك. الله يجزيه. يستاهل الشيخ كريم بن مساعد بن نومس، ودايم محله فاتح للجميع. الله يطول عمره. ويحيي الجميع. حضركم مميز الله يطول عمره. الشيخ الناصر السبهان. ابو احمد، خلنا اخذ كلمتين. الله يمسك بالخير. لا في الابداني. حياك يا الله يطول عمرك. الاجتماع، ايش رايك بالاجتماعات؟ اجتماع طيب ودائم يجمعنا كريم. نوم دائم يجمعنا ومحله طيب وهو اطيب. الله يطول عمرك. مشاعرنا نلقى قصيد من اليوم. هلا. سود التمامي الله يبيض وجهك. وجهك ابيض يا ابو عبد الله. عشتنا بهالمجلس الطيب ما شاء الله. الله يطول عمرك ويعمر بوجود ابو ماجد وعياله. وافي ابو ماجد ودائما مدهال للغانمين. وانت وافي يا ابو عبد الله مع الجميع. الله يطول عمرك. مشاعرنا ما شاء الله بعد القلق صايد حماسية. ابن عمير سالم يا مرحبا. خلي يقيف لك يا ابو، يطول عمرك. تستاهل يقيف لك. اعلامي متالم مميز، نقلك مميز، دائم متواجد. الله يحييك. الله يطول عمرك ويبارك فيك. شكرا لك على الكلمات الطيبه. امر وش تبي بس؟ طول عمرك. الله يبارك فيك. ابتسامتك فيني. الله يبعد راسي. طول عمرك. شاعرنا عويد سعود. عويد سعود. عويد الله يعافيك ويسلمك. يطول عمرك. الله يعافيك. والله احنا نتشرف طال عمرك بمحل الشيخ كريم النومسي، ونتشرف بوجود هالوجهة الطيبة. وأنا أشكر أخوي لافي بن جربوع الهبداني اللي علمني وجابنا للمحلة هالي عزيز علينا. وأنا عندي قصيدة بابن رمال من هالسنين. نبي نسمعها. طيب. عندي قصيدة بابن رمال ما دام من عندنا الشمر، يا بحاول أجيبها. وهي والله قديمة. ابن سبهان موجود ويمكن في شمامره ثاني. ايوه. تشرف بالقبائل كلها اللي حاضر. علينا. الله يسلم هالوجي. اقول يا مسندي حفلك على الجيب حوفه، تراه عندك مهتنبل وقافي، جهز معداته وضبط بلوفه، اليوم تشوفه كل ما فيه صافي، ناصين حر كاملات وصوفه، شيخ على بعض المشاكل نافي، وجه فليح وطيبات نسعوفه، يشبه الغيث تكتفيها الريافي، طلال ملزوم نجيه ونشوفه، ترى السعد من كل الاجهات وافي. الله يستر. من راح له عاني قضى له ظروفه، عسى دياره ما يجيها الجفافي، ونقول بالله يا وجب ضيوفه، بتقوم بالنخوه وتفعل وتافي، عجل عساها ما تجيك الكلوفه، وعود غيرك طلعت كل خافي، والله انت من ربع بعيدين شوفه، اهل النقا واهل النفوس الخفافي،
أفعالهم عند الرجال معروفة، عطر يفوح فيه سم إزعافي، وتاريخهم برضه قرينا حروفة مثل جبال الشمخة المشافي، وكلامهم نبت الزهر من قطوفة، الفاح بالبيدة وروس الشعافي، يا شيخ يلي فيك عز ومروفة، شيخ الرمال معطرين الشلافي، يفداك من جهز عذاره بجوفه، يجهز العذر السمين العجافي، من راح له آني عمل له ظروفه، للي عناله لين حف الخفافي، عسى الولي يعطيه تالي رشوفه، يمشي عليه للصبح الصبح غالي، ما به مسره لو ترى مع سيوفه، سيف العداله برض الاسلام كافي، الطيب فاته والردى ما يطوفه، ولو جاهنا عالم رجع من حافي، سراب هيفي تطرد شعوفه، يمشي وقدرانه تزرق بجافي، والعذر معه للنشاب مألوفه، ولا يسقي الظامي سراب الفيافي، يا الشمري بعض الرجال معيوفه افعالها بوقت اللوازم عوافي، لو لازم يقدام عينه يشوفه، ما روح يمه ميت النار طافي، اما على نفسه تصيبه حفوفه، والله بعد من تلك نفسه يخافي، ومدايح بالطيبين مخلوفه، وبعض الملا عن كل مدح نعافي، طيرت عن زين المعاني جلوفه، وجبت المعاني والبيوت النظافي، والقيل به دايم ليال ونشوفه والطيب ما تقضي عليها السوافي، وسلمت حسان. الله وجهك.